موافقة؟ أنا معروفة بجرأتي ومعروفة إني ما أخاف، فتقدر تسأل. تمام. احييك لانه هواي رفضوا. لا لا، أنا أبدا. أنا واضحة، قلت لك قبل شوي أنا واقعية. تمام. شمس متهمة بأنه رجل أعمال خليجي غني يصرف عليها وهو سبب صعودها ماديا بسرعة، وممكن يكون زوجها سرا. مو صحيح. انفيه. مو صحيح. شنو الصحيح بعد؟